هي راه واحد المثل مغربي تيقول لك كبرنا الشان لبوجعران. انا خوتي راه ما عمرني شفت شي منتخب يعني كيدي جائزة ديال اللاعب النظيف وكيتخلى ضاربوه في بلادو وكيمشي ليه الكاس وكتفرض عليه عقوبات. هو راه تفكر اصاحبي تسطى. وانا راه كنشوف يعني هاد اللجنة اللي كانت في القاهرة وهادي سيمانه وحنا تنتسناو ما عرفتش غيصنعوا. راه غنجيو نشوفو غنلقاوهم من السنغال ومن مصر ومن كاع دوك الدول اللي ما تيحملوش القجع، لان القجع احرجهم لدرجة ان الكاف يعني ما لقاتش شي دولة افريقية اللي غتنظم النسخة المقبلة. حاجة طبيعية. وصراحة الله راه نستحقوا هادشي اللي تيوقع لينا، هادشي اللي وقع لينا يعني نستحقوه لاننا كنفرطوا. بارطاجيو الفيديو وعطيوني الراي ديالكم. تحياتي للجميع.